زيرو ياك Moins x appartient à d de f. يعني سيميتريك بارابور كنديرو اف دو موان اكس هي سينوس Moins x هي موان moins سينوس Sinus x. دونك اف اي moins x. هنا موان اف يعني اف اي Impair. سي تري بيان بالنسبة للجي ندير الجي شنو هو الجي Cosinus x. شنو هو الجي هو Cosinus x. يعني جي لا فونكسيون كوسينوس يعني لو جي إيكال R. R. دو جي هو ار سيميتريك بارابور زيرو Ouais. est égal à cosinus de moins x est égal Moins cosinus x. à moins cosinus c'est très bien يعني لا cosinus égal à moins ماشي moins attention ماشي moins cosinus j de x. est égal à g de x G de x. Donc Donc- la fonction est paire. donc g J est pair. est paire. Première condition il y a la symétrie. La deuxième condition il y a g de x est égal à g de x. ديما كنشوفوا deux conditions. كنبداو بلا أستاذ راه ما كنسمعكش مزيان صوتك كيتقطع. تسمعوا مزيان دابا Yeah. donc f de x plus 2p. La question d'après f de x plus 2p. شنو f de x plus 2p. بدا كنبداو soit x appartient à Il y a f x plus p. هي لا f x plus t. لاش بغينا حنايا تي راه تي هو 2 اشنو غنديرو هنا شنو هو أستاذ خصنا نخدمو باش في الآخر تخرج لنا إف دو Rendu ça de sinus x plus de p. هي سينوس ديال Sinus x x est égal à g de x. إكس. اللي هي f de x ياك
Donc, sinus X, c'est une fonction périodique de période de pi. Sinus, كنقولوا la fonction sinus ماشي sinus x. عندنا première condition. عندنا pour tout x. À part X appartient à L. x plus X 2 plus pi 2P appartient à appartient à R. R. Ou f de x plus 2 pi Ça égale à F de X. est égal à F de X. f de x. Donc f est 2 pi périodique. Ou la périodique de période de pi. De pi. شوف نسخت اللي قال زين. مربع يراوغو نسخت اللي قال مربع هذه تبي واشعل بالنسبة دابا الجي دو اكس بلس 2 بي. Sinus X plus 2P. هي سينوس ديال تا اكس. كوسينوس كوسينوس. كوسينوس هي كوسينوس اكس بلس 2 هي كوسينوس ديال Sinus اكس X. X اللي plus هي 2P. Et puis, G G de X. Sinus X. اللي G هي de X. جي دو اكس. G de X. دونك هنا جي اي ما كيبان لينا والو C'est fonction périodique de la période. لا كتبان لكم الكتابة. لا لا. يبقى نعم. سلام. سلام. رمضان سوى لسيمي كدي امسوغين وصافي هاتي سلك كي عليكم. لا بس كيبان دابا كيبان. لا سكت بالي عندك بيئة شنو كيبان لك؟ بيئة عجب. صبر. الكمبيوتر ديالو يو يو ها والو الو ما تيبانش. ولا ستة هذا باقي ما علينا جي دو اكس بلس 2 بي تيغالا جي دو اكس. قلنا بروميير كونديسيون شنو هي؟ هي بور توت اكس appartient à R اللي هو دومين ديفينيسيون اكس بلس 2 بي depuis appartient à R. هو appartient à R. Deuxième condition هي جي دو اكس بلس 2 بي اللي إيجال هي égale à égale à g de x. Donc la fonction g ou la fonction cosinus est une fonction X de la période de voilà périodique de période de pi ou là de pi périodique. depuis périodique واش هذا اوكي باك هذاك البي دي اف هذاك بقى فاش نكتب ما كتبان. وهنايا راه compléter les cours représentatifs de f et de g. f راه هي ديال السينوس ياك. كيفاش غديروا ها
اللي حدا الدراري الصغار يطفي وفيس بون بالنسبه غنرسمو نفس الشكل غادي نعاودوه. هكاك ديفينيسيون هذا الشكل راه لا ماشي نفس الشكل ضروري. هذا الشكل راه هو اللي غديروا غتكتبوا في الدفتر بعد الديفينيسيون في واحد لابليكاسيون عاوتاني الشكل راه ديال السينوس راه غادي يطبق. هذاك الشيء اللي قرينا في أستاذ هذيك سي دو إف راه بيغ والأخرى أمبيغ. هكاك. بالنسبه لاف امبير ياك إف تا إف بيغ. لا لا افهم بير. اف سينوس امبير. شوف هنا دابا شنو كتعني هذه سينوس ديال زيرو هي زيرو. لا ياك سينوس ديال بي سيغ هي شحال؟ شنو هي سينوس ديال بي سيغ؟ شنو هي سينوس ديال بي سيغ؟ سينوس بلس ها هي ها بي سيغ دو ها سينوس ديالها صافي نسيتو داكشي. سينوس ديال بي سيغ دو راه هو واحد. وشنو هو السينوس ديال مشى داكشي ديال مدريكو الله يرحمه. راه ما كنسمع بزاف ولا عاود السؤال اشنو هو السينوس ديال بي سينوس ديال بي بي ها واحد. هو في ها سينوس سينوس ديال زيرو هو زيرو. شوفوا الكيرسور فين حطوها. هنايا كواسون فونكسيون كواسون سينوس ديال بي سيغ دو كواسون سيغ زيرو بي سيغ دو و بي سيغ دو سينوس ديالو هو واحد. من بعد بي سينوس ديالو هو زيرو. زيدو تعرفوا دابا بغينا نمثلوا هادشي بغينا نمثلوا لي فالور ديروا كتبوا هذاك الطابع وحدهم باش تعرفوا تجاوبوا. هنا دابا شنو هو السينوس ديال موان بي سيغ دو؟ اش قلتي؟ سينوس دو موان بي سيغ سيغ دو دابا الكاميرا تتبان. لا لا أستاذ ما تبانش. غنخليها في التليفون. كتبان دابا؟ لا أستاذ أستاذ ما كتب علينا والو. كتبان لي ديك الورقه اللي عطيتينا هذيك اللي فيها دوك المبيانات ولا هذيك كتبان لي ولكن ما كتحل دابا كتبان. خلينا دابا من سميتو دابا راه بغينا نجاوبوا على داك السؤال الثالث. هانتوما شوفوا هنايا شنو هو هذا السينوس ديال زيرو هو زيرو.
حتى ورقه حداكم باش يبان لكم. السينوس ديال بي سيغ دو راه هي شنو السينوس ديال بي؟ هذا راه سي دو اف. C'est 0. هاكا السينوس ديال بي او زيرو هذا راه سي دو اف ياك. دابا شنو هو السينوس ديال موان بي سيغ دو؟ شنو c'est قلنا سينوس ديال موان بي سيغ دو 0. قلنا السينوس الى امبير ياك، يعني السينوس ديال موان اكس ايت ايكال كومبيان. دابا داكشي ديال اللي درنا في تريغونوميتري غادي نديرو الفيريفيكاسيون ديالو بلو فيت بان لا فونكسيون الى امبير. ناقص 1. هي موان موان سينوس سينوس إكس. اكس، يعني سينوس ديال موان بي سيغ دو هي موان سينوس بي سيغ دو يعني موان زان. فوالا، يعني سينوس ديال هي هنايا موان بي سيغ دو موان زان. اشنا هي السينوس ديال موان بي؟ موان بي 63. موان بي 0. زيرو. سي تري بيان. هكاك دابا قلنا هاد لا فونكسيون يعني هنا غادي تكون بحال هكا. لا فونكسيون بيريوديك غتكون بحال هاد الشكل. فونكسيون عندنا دو بي بيريوديك او ميم طون الي دو بي بيريوديك هي لي امبير. هنا معرفه على ار كامل، يعني كاع الافاصيل هادو راه عندهم لي زيماج ديالهم. هنا راه ما يمكنش نمثلوها حتى الموان لانفيني. هنا غير المقطع هذا من مقطع من لا ريبريزونطاسيون غرافيك من لا كورب. اشنا هو سينوس ديال بي سور 2. سينوس ديال 3 بي سور 2. بي سيغ 2. سينوس دو 3 بي سور 2. فين هي؟ غادي نقرب شويه بلاتي. نقرب شويه الكاميرا للورقه. أستاذ موان سينوس بي ديال سيغ 2 بي سور 2 كاينة في القلب. ها هي 3 بي سور 2. راه كاينه الورقه حداكم، راه عطيتكم هاد الورقه هادي. أستاذ راه عندي. موان زان. سينوس ديال 3 بي سور 2. ها شوفوا دابا، شوفوا هاد اشنا هي لا بيريود. قلنا سينوس لا فونكسيون سينوس اي امبير ياك بالنسبه لا باريتي. راه كاع داكشي كاع لي زيليمون ديال التمرين خصنا نعرفوا نستغلوهم. خصكم تدربوا على هاد القضيه. راه الدوال دابا ديما من هنايا حتى للباك عندكم كاع الاسئله ديال التمرين. راه هذاك المنحنى كيلخص التمرين كامل. تيكون فيه الديفينيسيون، تيكون فيه لي فارياسيون، كيكون فيه لي زيكستريموم مينيموم ماكسيموم، تيكون فيه الباريتي الا كانت امبير، كيكون فيها الا كانت بيريوديك حتى هي البيريوديسيتي حتى هي كنمثلوها. وكاين دي زيليمون اللي غتقراو حتى هما من بعد تيتمثلوا. قلنا السينوس الي امبير والسينوس كذلك الي Au période de P. دو بي بيريوديك ياك. يعني شنو هي لا بيريود؟ هي دو بي، يعني من هنا ياك، من هنا حتى لهنا. هذا المقطع هذا كيبقى يتعاود، كتسمى بيريوديك بالعربيه يدويه. يعني هذه هي لا بيريود، هو الدور، هو هذا الترونسون هذا. يعني أستاذ 3 يعني بي في سيغ 2 المهم غيكون فاش كنوصلوا السينوس للفي ديالو هو كنعاودوا عاوتاني نفس الوتيره كتمشي بحال هكا موان زان. هكاك، وكتمشي تاني بحال هكا حتى هنا يتحققوا منه جبريا. قلنا اشنا هي 3 بي سيغ 2 هي موان بي سيغ 2. شحال زدنا 2 بي؟ قلنا في السينوس والكوسينوس ملي كنزيدو 2 بي تيكون عندهم نفس لا فالور. يعني السينوس ديال موان بي سيغ 2 هي موان زان. الا زدنا 2 بي غتولي 3 بي سيغ 2. السينوس ديالها حتى هو هي موان زان، حيت بيناتهم 2 بي. الفرق بيناتهم هو 2 بي.
هنا 3 بي سور 2 et moins pi sur 2 ils sont congrue. هنا 3 بي sur 2 moins pi sur 2 راه عندهم راه بيناتهم 2 بي. وهنايا عاوتاني بالنسبه قبل من هنا يا أستاذ موان 3 بي سور كيفاش غنمثلوها؟ راه عاوتاني شوفوا هنا غنطلعوا الفوق غنطلعوا هكاك بدات هادي هنا دابا سالت موان هنا 3 بلس سور 2 يكون عندها في سينوس واحد. هكاك غادي تطلع للفوق حيت موان 3 بي سور 2 شنو هي بي سور 2 موان 2 بي. ها بي سور 2 ها واحد بي ها جوج بي يعني بي سور 2 3 بي سور 2 غيكون عندهم ميم سينوس. وتقدروا تمثلوا في الدفتر نتوما تقدروا تمثلوا في الدفتر سير تمثل حتى موان 4 بي موان 5 بي سور 2 حتى قد ما عندك في الدفتر. ندوزو دابا ندوزو للكوسينوس. هادي راه سي دو جي هادي سي دو جي ولا سي ديال الكوسينوس. تا هي بيغ. هكاك هنايا كوسينوس لا فونكسيون كوسينوس اي بيغ. La fonction cosinus est paire. Atteindre la fonction cosinus est de pi périodique. بيريوديك. مزيان. هادي دابا شنو كتعني؟ تا واحد. اشنو هو واحد؟ هو لو كوسينوس ديال زيرو. جي دو زيرو. جي دو زيرو هي واحد. كوسينوس ديال زيرو هي واحد. هاد المسألة كتعرفوها بأن كوسينوس ديال زيرو هو واحد من السيركل تريغونوميتريك في السيركل تريغونوميتريك. كوسينوس ديال زيرو واحد. هذا هو سميتو لوريجين. هنا الكوسي ها الزيرو هو هذا ياك. ايه. كوسينوس هو واحد. هذا لاكس ديال الكوسينوس وهذا ديال السينوس. السينوس ديال زيرو هو زيرو وهنا كوسينوس هو واحد. كوسينوس ديال بي سيغ دو شنو هو؟ كوسينوس ديال بي سيغ دو زيرو. هكاك زيرو. الكوسينوس ديال بي فين هو بي؟ ها بي سيغ دو ها بي موان زان. موان زان. موان زان. كوسينوس ديال 3 بي سيغ دو هي زيرو. بي. بي سيغ دو لا واه. ها زيرو ها بي. 3 ها زيرو ها بي سيغ دو ها موان زان. وهادي 3 بي سيغ دو. شنو هو الكوسينوس ديالها؟ هو زيرو هكاك. راه قلت زيرو قلتي لي لا. هي زيرو. ديال موان بي سيغ دو. دابا الكوسينوس ديال موان بي سيغ دو زيرو. هكاك سي تري بيان زيرو. زيرو عاوتاني شنو هي موان بي سيغ دو؟ راه هي 3 بي سيغ دو موان 2 بي. ها بي ها 2 بي كنرجعوا عندهم نفس الكوسينوس. دابا الكوسينوس ديال موان بي شنو هو؟ موان زان. زين شوف راه غتمشي باينه الوتيره. كوسينوس ديال بي هي موان زان. عاوتاني هاد المنحنى هذا راه غيزيد. دابا ملي كتجمع المنحنى وهذاك الطابلو والسيركل تريغونوميتريك راه كتزيد تفهم هاد الشيء مزيان. بالنسبه للكوسينوس والسينوس ما تيبقاش عندك فيهم مشكل. بالنسبه لموان 3 بي سيغ دو شنو هو الكوسينوس ديالو؟ زيرو. و سي تري بيان. من بعد عندكم في الكور عندكم
عندكم بارابول والهيبربول حديثا كبيرة الكرونديس عندكم هي الريبريزونطاسيون ديال لا فونكسيون ا اكس او كاري تيل كو لا فونكسيون ا اكس او كاري تيل كو ا appartient à r étoile a appartient à r étoile عندنا غير إف هنا. r étoile صح ولا فيها étoile تما r étoile داكور. زيدو étoile تما a appartient à r étoile l'activité 7 عندكم considérer la fonction f considérons la fonction f définition r par f de x est égal à 2x au carré. La première question est d'étudier la parité دو إف. de f. اش باش غادي نبداو D de F définition de F. T'as D de F égale à R. t de f هو r. Première condition T'as X. X. moins X appartient à D de F. voilà r moins x appartient à r. La deuxième condition اشنا هي f de moins x. Le moins X est égal à 2 fois moins X au carré égale à 2X au carré. Et il y a 2X au carré. les deux If x moins X égale à 2 fois moins X au carré moins x le tout au carré. égale à 2X au carré. Il y a f de x. f de moins x est égal à f de x. Donc avec la fonction elle est comment? Paire. Elle est paire. C'est très bien. Paire. Que peut-on dire de c de f? C'est Que peut-on Et dire X de est une fonction paire. que x est une fonction Fonction paire. paire? Paire. Voilà. symétrique. Symétrique Symétrique par rapport à 0. par rapport À 0. لا زيرو راه عدد. Par rapport à l'axe des ordonnées. L'axe des ordonnées c'est très bien. هذا علاش عطيتكم هذا السؤال حيت هذيك لا سيميتري بارابور لاكس دي زوردوني راه غنستعملوها بحال في لابليكاسيون اللي فات. في لابليكاسيون اللي فات ما عرفتش كتبان لكم مازال الورقه فين نكتب ولا لا مشات ثاني ياك تمشات. واخا بحال هذاك اللي رسم ديك لا كورب اللي رسمناه بحال في سي دو اف كان عندنا السينوس كان عندنا سي دو اف سينوس عندنا بالنسبه للسي دو جي هي اللي كانت عندنا بير ياك نعم. جي اللي كانت بير سي دو جي الا رديتو باقي عندكم الشكل اللي رسمتوه ولا لا رسمناه هذاك سي دو جي هو سيميتريك بارابور ا l'axe des ordonnées. لا يعني استعملنا ديك لا سيميتري تستعمل واستعملنا بيريوديسيتي. هنا عندنا غير الباريتي عندنا فونكسيون بير كالكولي لو تو دو فارياسيون دو اف entre deux réels distincts A et B ومن بعد étudier la monotonie. هنا راه يقدر نستعملو هنا نقدر نديرو ليتود ديال لا مونوتوني بلا ما نستعملو الطو دو فارياسيون. كيفاش غنديرو تما بالنسبه للمونوتوني؟ كيفاش غنديرو المونوتوني؟
هنا اف دو اكس تنحسبوا لو تو دو فارياسيون. التو دو فارياسيون قلت لكم بلا ما نستعملوا كاينه ديك الطريقه ديال التو دو فارياسيون. قبل من التو دو فارياسيون كنا كنديروا المونوتوني درنا بواحد الطريقه اخرى. كيفاش كنا ديك كنديروا كيفاش كنا كندير ديك ا او ا كاري اكبر من بي. اكبر من بي او كاري اكسترا. يعني شنو غنديروا هنايا؟ غنديروا بالنسبه للمونوتوني هنا ندير étudiant la monotonie sur ار هنا نديروا 0 بلس l'infini 0 بلس انفيني. حيت هنايا بالنسبه كنا قلنا المونوتوني كان الا كانت عندنا فونكسيون بير ولا امبير كنديروا المونوتوني غير في سميتو غير في ار بلس غير في ار لا في لي زانترفال اللي كاينين في ار بلس ار موان من موان لانفيني حتى لزيرو كنديروا الاستنتاج انطلاقا من المونوتوني. عقلتوا على العلاقه بين المونوتوني والباريتي. يعني شنو غنديروا هنايا؟ سوا تا اكس appartient à 0 plus infini. ناخذ دو زيليمون ا اي بي ولا اكس و y appartiennent à 0 plus l'infini tel que a différent de b. تا ياك اشنو غنديروا؟ ا اكبر او يساوي غنديروا ا انفيريور ا بي ما نديروا ديفيرون كنديروه في الطود فارياسيون ياك. غنديروا ا ديفيرون دو بي دونك تا ا او كاري اي تري بيان عندنا دو زيكس او كاري يعني خصنا نقارنوا هنايا اف دو ا مع اف دو بي ونشوفوا واش عندهم نفس الترتيب ولا لا. يعني ا او تا كاري ا او كاري supérieur au b au carré. هادو بجوجهم supérieur à 0 donc a au carré est supérieur supérieur لاش ب تا inférieur de b au carré. راه inférieur strictement à b au b au carré. carré. 2a au carré C'est-à-dire que 2a au carré est inférieur inférieur strictement à 2b au carré. يعني c'est-à-dire que ولا le sens oui que c'est-à-dire que 2a au C'est carré 2a au carré inférieur inférieur strictement à 2b au à carré. 2 donc if les a f de a inférieur à Inférieur de f de b. if f de de b. b. Très bien. يعني Ta f est strictement f est croissant. strictement Croissant. croissante Ta sur l'intervalle 0 plus l'infini. sur 0 plus l'infini. بالنسبة لأون ديدوير هنا اون ديدوير هادي 3 ا هادي 3 ا درناها بلا ما نحسبوا الطو د فارياسيون. من بعدكم اون ديدوير في 3 بي On déduire que f est strictement décroissante sur l'intervalle de comme f stade. sur moins l'infini 0 ياك. On déduit que f est strictement décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0. C'est très bien. Elle est strictement décroissante
حيت سيتي اون فونكسيون بيغ وكيكون ما كيكونش عندهم ديما لو ميم سونس دو فارياسيون. فونكسيون بير ملي كتكون فونكسيون بير كيكون عندنا العكس ديال سميتو المونوتوني كتبدل. ما كيبقاش لو ميم سونس دو فارياسيون ملي كيتبدل الانترفال. مزيان هاك. يعني عندنا اشنو غنكتبو اف اي بير اف اي بير اي strictement تا croissante sur 0 plus l'infini. sur 0 plus l'infini. Donc Donc ta f est strictement décroissante sur moins l'infini 0. c'est très bien. Décroissante sur moins l'infini 0. 0. ياك نرجعوا دابا لا كيستيون 2. نرجعوا لا كيستيون 2 نديرو الطو دو فارياسيون. الطو دو فارياسيون شنو كنديرو فيه؟ سوا A et B T'appartiennent à R. appartiennent à R Tel tel que A est différent de B. A différent de B. اشنا هو الطو دو فارياسيون entre de F entre A et B. كيفاش تنحسبوه؟ F de B moins F de A sur F B de moins de moins A 1. F de A moins F de B sur A moins B. هكاك ولا F de Tel que A différent مشات de B. الورقة. بقات كتبان الورقة. عيط لي واحد في التليفون هو اللي خربق لي هادشي. Pardon. F de B بقات كتبان دابا ياك. اشنا هي F de B؟ طيب F de X هي 2x au carré. F de X راه هي 2x au carré. 0 تا يعني F de B طيب B Zéro. هي 2 في B au carré. 2 B au carré. X كنديرو B moins 2 A au carré. A au carré sur B moins A. قلنا هنا ديما في الطو دو فارياسيون شنو هي لا تكنيك اللي كنديرو؟ كنحاولوا في البسط شنو كنحاولوا نديرو في النيميراتور في البسط في لو نيميراتور ديما تنحاولوا نفاكتوريزيو بي موان ا باش نعملوا به باش يمكن لينا نحددوا لو سيني ديال سميتو بسهوله ياك حتى باش يكون اصلا باش يتبسط هذاك الطو دو فارياسيون خصو يتبسط. يعني اشنا هي دو بي او كاري موان دو ا او كاري هي 2 فاكتور دو بي او كاري موان او كاري ياك عامل بلس ناقص A. فاكتور دو بي او كاري موان ا او كاري. اشنا هي بي او كاري موان ا او كاري؟ متطابقة. B moins 1 بي موان fois ا B plus A. فاكتور دو بي بلس ا. هنا شنو غنديرو اون سامبليفي باغ بي موان ا اللي كتساوي 2 فوا بي بلس ا. بلس A. هكاك. دابا نرجعوا عاوتاني للسؤال 3 الا بغينا نمونطريو لا مونوتوني ولا لي فارياسيون في 0 بلس لانفيني شنو كنديرو؟ هنايا عندنا تناخذو في 0 بلس لانفيني يعني ا و بي كاينين في 0 بلس لانفيني موجبين ياك. يعني ا بلس بي حتى هو بوزيتيف يعني تي اف دو ا بي حتى هو بوزيتيف. تي اف دو ا بي حتى هو غادي يكون بوزيتيف. يعني اشنو كيعني هادشي هذا؟ يعني ان اف
الا كان تي بوزيتيف تو دو فارياسيون بوزيتيف في 0 بلس لانفيني يعني اف الي كومون في 0 بلس لانفيني كرواسونت. كرواسونت سي تري بيان. عاوتاني الا كان في 0 في موان لانفيني 0 يعني او و بي بجوجهم غيكون نيجاتيف يعني لا الصوم نيجاتيف. ديالهم صغر من 0 يعني تي ديكرواسون. تاتي اي يعني انفيريور ا تي زيرو. نيجاتيف يعني اف ديكرواسونت في ديكرواسون. موان لانفيني 0 هاك داكور. صافي. هنا دابا الطو دو فارياسيون يلاه كيمونطري لينا كنبينوا بانها كرواسونت في 0 بلس لانفيني وسميتو وديكرواسونت في موان لانفيني 0. هنا فاش خدمنا الطريقه المباشره ديال الديفينيسيون بينا كاع بانها ستريكتومون كرواسونت يعني هنا البرهان كيكون اقوى بالديفينيسيون. نورمالمون راه هاد الطو دو فارياسيون راه واخا الحساب ديالو ساهل وهداك الشيء راه حنا تنديروه راه نورمالمون ما كاينش حتى السيزيام. هنا كنديروه غير حيت كيبسط سميتو كيبسط واحد العدد د الحوايج. كاين بعض الحالات صعيب انك تبين بان لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت بالديفينيسيون ديريكت وحتى التلامذ كيجيهم طو دو فارياسيون سهل. ولكن شفتو هنا بالطو دو فارياسيون راه سهل. ولكن يلاه بين لينا كرواسونت ديكرواسونت بالديفينيسيون بين لينا ستريكتومون. ياك بان لكم هنايا شوف اش خرج لينا دو او كاري ستريكتومون انفيريور ا دو بي او كاري. ياك تما بالنسبه للطو دو فارياسيون بينا بانها كرواسونت sur 0 plus l'infini décroissante sur R moins. ولا انفيني زيرو. هكاك. من بعد دغيسي لو طابلو دو فارياسيون. دغيسي لو طابلو دو فارياسيون راه تيكون غير ما عرفت واش حاطين لاكتيفيتي حداكم ولا نبارطاجي معكم ثاني لاكرو. تا حاطينها. صافي. يعني هنايا دابا من بعد قال لكم الطابلو دو فارياسيون. الطابلو دو فارياسيون راه كتلخص فيه النتائج اللي لقيتي 3 سي تكون في 3 سي. اشنو كنديروا في الطابلو دو فارياسيون؟ تا لي بوين اللي كيتبدل فيهم لو سونس فارياسيون. نديرو اكس يعني هنايا تنديرو النومبر يعني الفاريابل. اشنا هي لا فونكسيون اون فونكسيون لا فونكسيون نيميريك دون فاريابل غير لا فاريابل هي اكس هي اللي كنديرو في لا بروميير ليني. من بعد الدوزيام لين كنديرو اف وهنا كنديرو موان لانفيني بلس دي دو اف كامل يعني من موان لانفيني حتى بلس بلس لانفيني. وهنا بما اننا كندويو على طابلو دو فارياسيون اشنو كنديرو في لي فالور انترميديير هنايا كنديرو لا فالور ولا لي فالور فاش تا لي فالور اللي كيتبدل فيهم لو سونس فارياسيون. هكاك فاش كتبدل لا مونوتوني فين لا مونوتوني هنا فين كتبدل زيرو. في زيرو. قلنا اف دو اكس هي 2 اكس او كاري. وقلنا في موال انفيني زيرو في ار موان كيفاش دايره لا مونوتوني ديكرواسون. ديكرواسونت. وفي 0 بلس لانفيني كيفاش دايره 60. كرواسونت. سي تري بيان. وليماج ديال زيرو هي زيرو. زيرو. من بعد كومبليتي لو طابلو حيت هنايا دابا هذا الهدف ديال هاد لاكتيفيتي كامله هي داك السؤال 5 كونستروير سي دو اف لا كونستركسيون. داكور. نديرو الانشاء ديال لا كورب. دابا كنت قلت لكم الحصه الفايته بان كنتو كديروا الانشاء ديال الداله الخطيه والداله التالفيه. الانشاء كيكون بسيط. الداله الخطيه والتالفيه هي كتكون عباره عن مستقيم يعني كتحتاج غير جوج د لي بوين مستقيم باش تمثلو تحتاج دو بوين. أستاذ كترسم بيديك ما كترسمش بالمسطره. راه غادي نوريكم في البيسي واحد اللوجيسيال غنرسم بيدي نوريكم كيفاش ترسموا وغادي نوريكم في اللوجيسيال عاوتاني كيفاش تيكون. ياك عندنا اكس هذا كيتسمى طابلو دو فالور. راه كنا فارياس. طابلو دو فالور جدول القيم. أستاذ قلتي كنديرو
غير إكس لا. لا هذاك راه لي فالور هادو ماشي لا فارياسيون، جدول القيم هادو. تما عندنا 0 1 2 1 دومي. داكور. اشنا هي ليماج ديال 0؟ 0. 0. ليماج ديال 1 1. لا 2. ليماج ديال 2 8. ليماج ديال 1 دومي 1 demi. 1 1 دومي demi. 2 زيكس او كاغي راه اشنا سد واش هاد 8 هادي ما أستاذ. فهمتيش. هادو 2 او كاغي راه هي 4 مضروبه في 2 هي 8. هذا بالنسبه ل 1 دومي 1 دومي او كاغي هي 1 كاغ 1 كاغ مضروبه في 2 راه هي 1 دومي. تا ولا حطينا ديريكت في تلا نديرو 2 فوا 2. داكور صاي باردون. صافي من بعد لا كونستركسيون ديال سي دو اف. الكونستركسيون تاخذ واحد الورقه بحال هكا، تاخذ ورقه يكون مربعات صغيره باش ما تعذبش في الكونستركسيون ديالك ياك. عندك لي زيماج. دابا بغينا سميتو نمثلو لا فونكسيون اف دو اكس est égal 2x au carré. f de x est égal 2x au carré. ياك من بعد في الاول قلنا بان سيتين دومين ديفينيسيون هو ار. درنا ليتود ديال لا باريتي هي سيت اون فونكسيون بير، ولا فونكسيون بير قلنا غادي تكون سيميتريك بارابور لاكس دي زوردوني. يعني غادي نرسموه غير واحد الجزء، غير النص ديال سميتو، الاخر غادي نرسموه بالسيميتري. داكشي علاش خدينا هنايا غير 0 و1 2، ما خديناش الصور ديال القيم السالبه. وي. اشنا هي ليماج ديال 0؟ قلنا هي 0. ليماج ديال 1 2. هي 1 1 2. ليماج ديال 2 8. 1 2 8. 1 2 3 4 5 6 7. بون هنا ما وصلناش لويت، ماشي مشكل، ما غاديش توصل لنا لويت. قلنا ليماج ديال 1 دومي. 1 دومي ها هي 1 demi. ليماج ديال 1 دومي هي 1 دومي. المهم دابا طلع الفوق وطلعت تهبط. طلعت هي. غتجي هنايا تديرها في 7 غير قريب. لا وهذاك الشيء خصو يكون مضبوط. اصلا ما غاديش يجيكم الشكل هو هذاك. وقلنا ليماج ديال دابا قلنا ها ليماج ديال قلنا هذه غادي تكون غتكون سيميتريك بارابور الاكس دي زوردوني. يعني غادي يكون التمثيل بحال هكا جاي من هنا كطلع، وسميتو والاخر الجزء الاخر غيكون بحال هكا. تقدروا تستعملوا اف دو موان اكس ايغال كومبيان بالنسبه لا فونكسيون دو موان اكس هي اف دو اكس. ليماج ديال 0 هي 0. شنو هي ليماج ديال موان 1؟ موان 2. لا 2. ليماج ديال شنو موان ديال موان 2؟ 8. 8. ليماج ديال دومي 1 demi. 1 demi. 1 دومي هي 1 دومي. اوكي قلنا يعني ليماج ديال موان 1 دومي قلنا هي 1 دومي. ليماج ديال 2 هي 1 بون ديال موان 1 هي 2. ليماج ديال موان 1 هي 2. فوالا موان 1 تا هي 2. يا 2.
تشوفها السيميتريك ديال هاد لو بوين راه هو هذا، السيميتريك ديال هاد لو بوين هو هذا، وهنا كنبداو من هاد زيرو هذا كيتسمى تنديرو بحال هكا، ما كنحاولوا ما ديروش هنا هاد في زيرو، حاولوا هاد الشكل ما يكونش حاد، هذا كيتسمى بارابول، يعني داك البارابول اللي بالفرنسيه بارابول، راه كاين هو اللي عندكم في العنوان ديال سميتو، كنمشيو بحال هكا، قلنا ليماج ديال دو هي 8 راه غتجي تقريبا هنايا، يعني غتكون بحال هكا، وليماج ديال موان 2 هي 8 تقريبا هنايا غتكون بحال هكا، هنا راه غادي حتى البليس لانفيني، وهنا حتى الموان لانفيني، حيت معرفه على ار. هذا دابا هي لا كورب ديال واش جي تما ولا اف اللي عندنا اف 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 لو كورب اف. صافي سي دو اف أستاذ مزيان، أستاذ بحال هكا تيكون التمثيل. غادي نفتح أستاذ نوريكم كيفاش غيكون التمثيل في جيوجيبرا. اوكي اجوندر متر أستاذ وي كلمة بارابول شنو كتعني يعني في الدرس؟ شجم. تعرفوا داك البارابول باش كتعرفوا داك البارابول باش تخدموا التلفازه، شي الجنب بالعربيه، راه بالفرنسي راه غتعقلوا عليها اكثر، شي الجنب راه غتجيكم غريبه بحال هذاك البارابول اللي تسمى بارابول. شي الجنب شنو هي الكلمة اللي بالعربيه شجم. شي الجنب شرجم؟ ما عندكم ما ديروا بها، العربيه راه صعب من الفرنسي في هذا الشيء هذا، تتسمى بارابول. واخا أستاذ شنو كتعني زعما؟ هذا الشكل دابا تيتسمى بارابول. هنا هذيك بحال هذه تسمى، هذوك تيتسموا دي فونكسيون دو ريفيرونس، دوال المرجعيه كنرجعوا ليهم. هو كاين لي فونكسيون دو ريفيرونس، كاين لا فونكسيون مثلا، كاين الفونكسيون لينيير باش بديتو، كاين لا فونكسيون افين، وكاين بارابول هو لي بارابول اللي غنديرو من بعد. هو بارطاجي معكم هذاك هكاك، ها هو كيبان لكم. انا غادي نكتب هنا لتحت، غنكتب اف دو اكس تيغال ا، شنو هو التعبير؟ هو دو دو زيكس أو كاري زيكس. هذا دابا مازال ما درتش كتبت دو زيكس، راه رسم لي ديجا داله خطيه، حيت مازال ما درتش او كاري. او كاري راه كندير بحال هكا، شفتو كي داير. نعم وي. ها ليماج هذا كيتسمى بارابول. لو سومي دو ليبربول، كيتسمى السومي دو ليبربول، السومي دو لا بارابول، راس الشلجم باردون، بارابول ماشي ليبربول. كيتسمى السومي ديال البارابول، السومي هو ديال البارابول، هنايا هو ديال لوريجين دو البارابول. روبير، السومي دو بارابول لوريجين دو روبير. شوفوا هنا راه بحال في داكشي كنا درنا، ليماج ديال زيرو هي زيرو، ليماج ديال ان هي دو، ها هي بانت لكم. غادي نكبروا هنا، اش تيتكبر هذا الشيء هذا. ديالي ها هي شفتوا ديال زيرو هي زيرو، ليماج ديال ان هي دو. غنزيد نكبروا مازال كيبان.
ليماج ديال وي 0 هي 0. ليماج ديال 1 هي 2. ونبان لكم ليماج ديال موان 1 هي 2. 2. دو. بان لكم ليماج ديال 1 دومي هي ان دومي. ليماج ديال 2 هي وي. هي شفتوها ها 1 دومي هي 1 دومي ها 1 ها 1 ونص ها 2. ليماج ديال 2 هي 8. هادي راه 8 هادي اللي مكتوبه هنايا. ليماج ديال موان 2 هي 8 هي اللي كاينه هنا. غنكتبهم ثاني لتحت. غنكتب مثلا F2 2. عطاتني هنا في الجنب عطاتني 8. شوفوا الفوق القنت تحت من F2 إكس تيغالا هنايا غنكتب F2 موان 2. شفتوا عطاتني 8. غنمشي عاوتاني لتحت غادي نكتب F2 1 دومي ولا 1 دومي. شنو هي F2 1 دومي ولا ديال 0.5. شوفوا شنو عطاتني راه هي عاوتاني الفوق بانت لكم 0.5. المهم هذه دابا كتسمى بارابول une parabole de sommet le point O de coordonnées 0 0 ولا une parabole de sommet d'origine du repère. دابا مطلوب منكم في الاخر في السؤال اللي من بعد انكم ديروا نفس الخدمه بالنسبه لجي دو اكس انتغرال موان اكس او كاري. وي. صافا واش سهل نديرو. C'est une fonction impaire. علاش امبير؟ غنديرو جي دو موان اكس ومن بعد غادي نديرو ان. جي هي ار ياك بلاتي. بروميير كونديسيون دي دو جي هي ار. وي وي. ار سيميتريك بارابور ا زيرو. وي. جي دو موان اكس هي موان اكس لو تو او كاري. اشنا هو موان اكس لو تو او كاري؟ هي اكس. هي اكس او كاري. يعني جي دو موان اكس انتغرال ا. راه أستاذ هذيك ماشي وستنان. تاع جي دو اكس تيغالا موان لا وستان هذيك ماشي وسط 3. موان اكس او كاري. اشنو غتعطيكم جي دو موان اكس؟ غتعطيكم واش جي دو اكس ولا موان جي دو اكس؟ موان جي دو اكس. جي دو اكس. واش حسبتوها؟ جي دو اكس أستاذ. جي دو اكس غتعطيكم فاطمه الزهراء فهمتي؟ C'est لا une fonction paire. غديري جي دو موان اكس كتساوي وديك اكس غتحوليها موان فهمتي. ومن بعد فاش غديري موان اكس او كاري غتعطيك اكس او كاري يعني جي دو اكس يعني سي une fonction paire. واش فهمتي يا فاطمه الزهراء؟ ما فهمتيش؟ بلاتي نخدم لكم تاني نكتب لكم في الورقه تاني. جي دو اكس هي موان اكس او كاري ياك. دي دو جي هي ار. هنا بروميير كونديسيون ار est symétrique par rapport à 0. est symétrique par rapport à 0 ياك. من بعد كنديرو سوا x appartient à r g de moins x est égal à moins. اشنو غنديرو هنايا؟
إكس في وسط القوس موان إكس. موان اكس. هنا حيت هنايا راه ليماج ديال موان اكس او كاغي، فيما كان عندك اكس راه غنبدلوه بموان اكس، يعني هنا راه كنديرو او كاغي ديال موان اكس ماشي ديال اكس. دابا خليه هاد الموان هذا بسطو، دابا هو الاول هاد موان اكس لو توت او كاغي شحال كيساوي؟ إكس اكس او كاغي ماشي اكس، كاغي. وهاد الموان راه تيبقى. وي. واشنا هي هادي؟ جي دو إكس. يعني دونك جي اي إبير et pair, c'est إبير très bien. La fonction g est pair. Bon, هنا نعرفها على r و pair. من بعد كاينه المونوتوني، كيفاش غادي تكون في r بلس؟ لا مونوتوني في r بلس. كرواسون. هم كرواسون. واخا غنديرو سوا a et b appartiennent à r plus اللي هو 0 بلس لانفيني. مزيان. tel que a inférieur à b. اشنو كيعني هاد الشيء هذا؟ a inférieur à b وبجوجهم supérieur à 0. supérieur ou égal à 0. Donc اشنو غنديرو دابا؟ تا أ أو كاري a carré انفيريور بي أو كاري. ياك. من بعد اوكي. راه جي دو اكس راه هي موان اكس او كاري، فو با اوبليي. يعني غنديرو موان أ أو كاري غنقلبو الأمر. تا سوبيريور بي أو كاري موان بي أو كاري. موان بي او كاري. هنايا il s'ensuit que دونك يعني دي كرواسون c'est-à-dire que جي دي G كرواسون تا سوبيريور à G de B. à G de B. ياك. donc G دي كرواسون est دي كرواسون c'est très bien strictement décroissante sur R plus. sur 0 plus l'infini ولا R plus. كيفاش غادي تكون في R موان؟ دي كرواسون كرواسون. هنا c'est une fonction قلنا. دي كرواسون. Ah oui, c'est une fonction paire. c'est une fonction paire. يعني لا مونوتونية شنو كيوقع ليها؟ كتبدل بدل. اشنا هي ليماج ديال زيرو؟ زيرو. ليماج ديال زيرو هي زيرو ياك. وي تا موان لانفيني تا زيرو كتكون كرواسون. في زيرو تال بلس لانفيني كيفاش دايره؟ دي كرواسون. دي كرواسون c'est une fonction paire. يعني هنايا دي كرواسون كرواسون كرواسون. راه من هنايا راه غادي يبان لكم، غادي هنا ملي غتجمع المونوتيل باريتي مع لا سيميتري. الا كانت هنا دي كرواسونط راه ما غاديش تبقى سيميتريك بارابور على لاكس دي زوردوني. خصها تكون بحال هكا باش تكون سيميتريك بالنسبه للاكس، باش تكون سيميتريك بالنسبه للاكس دي زوردوني. هنا غادي تطلع، الا كان هذا طلع راه سيميتريك غادي يكون هابط، باش غتجي بحال هكا غتجي في التمثيل العكس ديال هذيك اللي فات ياك. اه وي
نمشيو نديرو التمثيل دابا. نديرو التمثيل غادي نحتاجو عاوتاني الطابلو دي فالور. كنخدمو نحتاجو الطابلو بليميت ديال الفالور. غنديرو اكس اف دو اكس جي دو اكس. باردون هنا الطابلو دي فالور. نحتاج زيرو، نديرو مثلا زيرو، نديرو مثلا نديرو ان، نديرو ان دو، 3 نديرو 3 ونديرو عاوتاني دو، صا نديرو 3 حتى هو ماشي مشكل. يعني تما راه الشكل دابا غير هنا الشكل هادي ا اكس او كاري راه كتكون بارابول. ملي كتشوف ا اكس خاصها تكون دغوات، ا اكس بلس بي دغوات، ا اكس او كاري حيت ا ديفيرون دو زيرو خاصها تكون بارابول. يعني وهاد لي بوين اللي كدير راه غير باش كيعاونوك باش ترسم، راه ما غاديش دير هنا زيرو. شنو هي ليماج ديال زيرو؟ زيرو. 0 زيرو. شنو هي ليماج ديال موان ان دومي؟ 8. 1 sur 8. 1 sur 8. لا واه لا واه. Sur 4. واش 1 سور 4 ولا موان 1 سور 4؟ 1 sur 4. راه موان اكس او كاري، جي دو اكس تيغال موان اكس او كاري. يعني جي دو ان دومي شنو ان دومي او كاري؟ هو ان كار والموان موان ان كار. Ah, الان oui, oui. moins 1 موان ان ليماج ديال دو. راه هنا لي زيماج شوف راه moins لي زيماج 4 كاملين نيجاتيف. نيجاتيف علاش؟ ها هو التعبير ديال جي دو اكس موان اكس او كاري هذا سي طون نومبر كومون يلي اكس او كاري راه بوزيتيف دونك موان اكس او كاري كيفاش غيكون؟ négatif Positif. ناقص عدد موجب يعني نيجاتيف. موان دو او كاري دو Moins Moins 4. دو شنو هي جي moins دو 4 موان 4 جي دو Moins 3 9. moins 9 الثاني هنا غنديرو موان زان دومي موان زان موان دو موان 3. ليماج ديال موان زان دومي شنو هي؟ لا ما تحسب moins 1 sur لا ما 4 تحسب 1 sur 4. moins 1 sur 4 جي دو موان اكس est égal à combien؟ j'ai 2 est égal à واش قلنا سي اون فونكسيون بير ياك؟ oui يعني جي دو موان اكس هي j'ai 2x جي دو اكس عندهم لا ميم ايماج. يعني راه نفس لي زيماج اللي كاينين هنايا. يعني شنو هي ليماج ديال موان زان دومي؟ Moins 1 sur 4. موان زان كار. شنو هو ليماج ديال موان زان؟ هي moins 1 موان زان. ليماج ديال موان موان دو؟ Moins 4. Moins 4. موان 4. ليماج ديال موان 3؟ Moins 9. moins 9 موان 9. نديرو دابا التمثيل. دابا في التمثيل في لا ريبريزونطاسيون غرافيك ولا باش نرسموا لا كورب. شوفوا هنايا غير في هذه اللي فات. شوفوا في هذه اللي فات احتاجينا فقط غير الاراتب الموجبه، غير لي زوردوني بوزيتيف، حيت كانت عندنا هذيك لا فونكسيون هي لي كومون دو زيكس او كاري كيكون ديما بوزيتيف. يعني احتاجينا غير هذاك ايغريك ايغال دو زيكس او كاري. قلنا لا كورب ديال ليكواسيون هي ايغريك ايغال اف دو اكس. يعني دوك لي زيغريك كاملهم بوزيتيف. يعني احتاجينا غير هذا، احتاجينا غير لو بروميير كادرون، لو كادرون، لو دوزيام كادرون، المربع الاول والمربع الثاني. هنا دابا جي دابا بالنسبه للجي ديروا التمثيل ديال الجي. جي دو اكس est égal à combien؟
اكس او كاري. موان إكس. قلنا دي دو جي هو ار ياك، والجي ار. طابلو دو فارياسيون، درنا طابلو دو فارياسيون، ما عارفين نفهم مازال. طابلو دو فارياسيون ها هو، طابلو دو فارياسيون ها هو كي داير. يعني كيفاش غتكون هنايا العكس ديال الأولى. هاكا. ديال هاد البرومي بالنسبه للسي دو اف، سي اون بارابول اورينتي فيغ لو، موجه نحو الاعلى. سي دو جي غادي يكون اون بارابول اورينتي فيغ لو لو با. فيغ لو با. سي تري بيان. ليماج ديال زيرو قلنا شنو هي قلنا زيرو. ديك الورقه اللي هنا ثاني. شنو هي ليماج ديال زيرو؟ زيرو. زيرو. ليماج ديال بون، أنكر. ليماج ديال ان، هذيك ان كاغ راه غير نتعذبوا فيها وصافي. ليماج ديال ان، موان زان. ليماج ديال دو، ليماج ديال دو، موان هي كات. 2 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4. ليماج ديال 3 موان نف. ما عرفتش واش غنوصل ديك moins 9 ولا لا. خلاص هنا راه غنحتاجو ديما هنايا. علاش قبل ما ترسموا ديما شوفوا واش غتحتاجوا فين، غتحتاجوا اعلى افصول اللي غادي تحتاجوه. شوفوا اعلى افصول ولا اعلى ارتوب. بحال دابا اي اكس كاري راه كيكون هذاك اصل المعلم كيكون اما هو ادنى ارتوب ولا كيكون اعلى. هنايا راه اعلى ارتوب ولا اقصى ارتوب. هنايا لا فالور، هنا لا فالور ماكسيمال، هنا راه كانت زيرو فالور مينيمال، وهنا راه زيرو فالور ماكسيمال بالنسبه للجي. شوفها من الطابلو دو فارياسيون. قلنا ليماج ديال 3 هي موان 9. ما عرفت واش 3 واش غتقدنا البلاصه هنايا 2 3 بون. قلنا هذه هي شحال؟ هي موان 4. ها موان 5 موان 6 موان 7 موان 8 موان 9. هنا يا أستاذ. راه باينه لا كتبان. باينة. وي باينة. ليماج ديال موان زان شنو هي؟ تشوفوا عاوتاني بالسيميتري هنايا. ليماج ديال موان زان و ان راه عندهم نفس ليماج. وي. خلاص ليماج ديال زيرو هي زيرو. عاوتاني 2 و موان 2 راه عندهم نفس ليماج. موان 4. موان 4. شوف لا ميم ايماج. وعاوتاني 3 و موان 3 ها هي 1 2 3 موان 1 موان 2 موان 3 عندهم لا ميم ايماج. موان 9. كنمشيو لنفس المستوى، عندهم الميم ايماج. شفتوا؟ وهنا كنمشيو عاوتاني من هنا كنبداو بالصومي هو الاول. الصومي كنديروه ابلاتي، تنديروه شويه ما يكونش حاد، ما يكونش بوينتو، يكون ابلاتي بحال مسطح واحد شويه. حيت الا درنا حاد ما غاديش يكون بارابول. ما ديروش بحال ما نقول لك نديرو بحال على شكل قوس. السيف. خص يكون ابلاتي. بحال هذا الشكل. وهنا ديما في هذا البوان راه ما كنحبسوش هنا في هذا البوان، كنفوتوه. هذا البوان الاخر بحال هذيك موان 9 راه كيمشي حتى لموان لانفيني، ما كنحبسوش في موان 9. ميم شوز عاوتاني هنايا، حيت هاد لي بوان قلنا غير كيعاونونا، كيعطيونا لا لوغ، الوتيره ديال التطور ديال الداله، لا لوغ ديال ليفوليسيون، لا لوغ دو ليفوليسيون دو لا فونكسيون. كيف هذا صافي. وغنبارطاجي معكم ثاني، بارطاجي معكم هذوك الخلاصات ديال
ديال لي زاكتيفيتي. بس دابا تقدر تصور لينا هاد لا كوريكسيون اللي كنديرو تحتها باش ما كنقدروش نكتبو كلشي. زعما راه سميتو راه ما تعطلتش في هذا الشيء، صافي غنصورها ماشي مشكل، حيت هذا الشيء ما تعطلتش فيه، صافي شكرا. واخا ماشي مشكل. بون هذا هو قلنا سي دو جي. دوز سالات الحصة. بلاتي غنوريكم. بون هنا من بعد كاينه لا ديفينيسيون soit un réel non nul. La courbe de la fonction f de x associée à tout réel x a x au carré قلنا a c'est un réel non nul. كنت خالق الا كان تيساوي صفر غادي تولي عندنا داله ثابته، تولي عندنا une fonction f de x est égale à 0، الداله المنعدمه كاع غتولي عندنا la fonction f qui est associée à tout réel x a fois x au carré tel que a est non nul dans un repère OIJ du plan est appelé parabole de sommet O. شنو هو داك O؟ l'origine du repère. إلا كاين الدرس حداكم راه امبريم هذاك الدرس باش نبقاو تصحوا فيه بستيلو. هذاك لو سومي O راه ماشي زيرو، هذاك O لو سوم O 0 O اللي الإحداثيات ديالو هما 0 l'origine du repère et d'axe de symétrie l'axe des ordonnées. La propriété الأولى هي ديال les variations. Le tableau des variations de la fonction. هادشي حاول تكتبوه في الضفط، راه ملي كتكتبوا نيت راه بحال لا تتراجع. Le tableau de variation de la fonction f de x qui est associé à de la fonction f qui est associée à tout réel x à x au carré et tableau de variation كاين جوج د الحالات. كاين الحالة الأولى إلا كان a strictement positif هو بحال ديال سميتو الفونكسيون الأولى 2x au carré، هذاك 2 il est strictement positif. إلا كان عندنا orienté vers le haut ياك، يعني لي فارياسيون كانوا بحال هكا باقي عاقلين. كان عندنا 2x au carré، هذيك الأولى اللي رسمناها كان هذاك الشلجم موجه إلى الأعلى orienté vers le haut، يعني غادي يعني كتكون ديكرواسونت في مؤلف في ار موان ليماج دو زيرو بيان سور هي زيرو، وكرواسونت في ار بلس ولا في زيرو بلس لانفيني. لو سومي راه هو هذا، ها السومي راه هو هنا، ها هنا الفالور مينيمال هي زيرو. لو سومي ديال لا بارابول هي لوريجين دو روبير، لوريجين دو روبير راه سميتو راه لابسيس ديالو هي زيرو ولوردون هي زيرو. باش غتعقلوا على هذا الشيء، الا كان ا بوزيتيف بارابول اورينتي فيغ لو، ا نيجاتيف بارابول اورينتي فيغ لو با. هذه هي صح وهذه راه نيجاتيف، هذه صحوها صح. سيتو بلاتي هنايا عندكم ا انفيريور ا زيرو، ا انفيريور ا زيرو صحوها. هذه عندكم في داك البي دي اف، هذه ما ردتش ليها البال، ما عرفت واش نقدر نمسح هذا الشيء هذا. بون ا انفيريور ا زيرو هنايا، الا كان ا سوبيريور ا زيرو تيكون سميتو تيكون اورينتي فيغ لو هو،
الا كان a inférieur à 0 تتكون une parabole orientée vers le Orienté vers le bas. vers vers le le bas. vers le bas. يعني orientée vers le bas يعني كتكون عندها une valeur maximale. ها هو هذا l'origine. Le sommet de la parabole c'est l'origine des repères. يعني le point O de coordonnées 0 0 ولا d'abscisse 0 et d'ordonnées 0 وفصولها صفر وأرتبه ذاك رأس الشلجة وفصوله صفر وأرتبه صفر. صفر. R موان كتكون croissante وفي R بلس كتكون décroissante. بون من بعد كاينه لابليكاسيون خلاص راه سي. عندكم هاد لابليكاسيون هادي ديروا لابليكاسيون ياك ديروا لابليكاسيون صيفطوها ليا صيفطوها في ميساج ولا كتبوها في الوورد كما بغيتو صيفطوها لي في ميساج اما هنايا في التيمز ولا في الفيسبوك ولا صافي هنا راه سميتو هنايا كيفاش غادي يكون اف دو اكس ايكال دو تيير دو اكس او كاري قلنا لا فونكسيون كيفاش غادي الدومين هذاك ديفينيسيون راه مكتوب عندكم تما لا فونكسيون غادي تكون الباريتي ديالها كيفاش دايره بير بير ديما هذيك سميتو ديما لا فونكسيون ا اكس او كاري سي اون فونكسيون بير لا فونكسيون ا اكس او كاري اي اون فونكسيون بير بير ا اكس او كاري اما هذه اللي غنديرو من بعد الحصه الجايه ماشي بير بالضروره ماشي بير ا اكس او كاري هي اللي بير بالنسبه هذه دابا واش عندها فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال دو تيير اكس او كاري مينيمال. عندها فالور مينيمال علاش باسكو سي اون بارابول اورينتي فيغ لو اورينتي فيغ لو لو علاش عاوتاني جبريا دو تيير اكس او كاري جوج على 3 اكس اس 2 سي ان نومبر كي بوزيتيف ولا نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف. كاع هادوك الصور دوك الاراتب كاملهم غادي يكونوا فوق محور الافاصيل يعني غنحتاجوا المربع الاول والثاني بحال هذيك دو زيكس او كاري ديال الاولى. بحال الاولى يعني هنايا دابا راه هنا شفتوا السؤال اللي عندكم ها هو السؤال دوني لا ناتور دو سي دو اف اون بريسيزون سي زيليمون كارactéristiques اشنا هي لا ناتور دو سي دو اف une courbe symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. لا ملي كيقول لك لا ناتور عطي السميه ديالها بارابول اف دو اكس ايكال اكس بلس بي كتقول هذيك سي اون فونكسيون سي اون فونكسيون ملي كيقول لك لا ناتور دو لا فونكسيون كتقول سي اون فونكسيون افين لا كورب ديالها كتقول سي اون droite la nature de la courbe c'est une droite هنا la nature de la courbe c'est une بارابول c'est une parabole ou les éléments caractéristiques d'une parabole هما le sommet العناصر المميزة les éléments caractéristiques بالعربية العناصر المميزة هما le sommet ou l'axe de symétrie يعني غادي تقول C de F الجواب ديال هذا السؤال هو C de F est une parabole de sommet O 0 0 de sommet l'origine du repère et d'axe de symétrie l'axe D اشنا هو l'axe de symétrie هو l'axe désordonné l'axe D désordonné désordonné c'est très bien. La deuxième question, dresser le tableau de variation de F puis construire C de F. هذا الشيء دابا راه ما كتعاودش دير داك البرهان لابليكاسيون راه غير درنا البرهان ديال هذا الشيء كامل هنا راه صافي عندكم هذه كتاخذوا بحال خاصيه كتعطي لا كورب إليمون كاركتيرستيك الطابلو دو فارياسيون كتجي كترسموا النيشان ما كتمونطريش الا ما قالش لك الا قال لك دريسي كتدريسي الطابلو دو فارياسيون ملي كيقول لك ايتيديي ديك الساعات خصك دير ليتود خصك دير الحساب ملي كيقول لك ايتيديي لا مونوتوني ولا مونطري كيلي اما ملي كيجي كيعطيك اون فونكسيون اللي هي مرجعيه بحال هذه فونكسيون دو ريفيرونس كيقول لك دريسي لو طابلو دو فارياسيون كترسموه ديريكت حيت هنا عندك في الدرس
غير دابا باش تفرقوا بين الاسئله ملي كيقول لك ايتيدي لا مونوتوني ولا مونطري كاين اللي مثلا كرواسونت ولا ديكرواسونت، كدير الحساب. ملي كيقول لك دغيسي لو طابلو دو فارياسيون كدغيسيه ديريكت، حيت حتى فاش شفتوا في التمارين اللي درنا قبل، حتى كدير ايتيدي لا مونوتوني كتسالي لا مونوتوني وكلشي عاد كيقول لك دغيسي راه يعني بحال كتلخص داكشي اللي درتي قبل. هنا فاش كيقول لك ديريكت تدغيسي له طابلو دو فارياسيون، واخا ما درتيش ليتيد لا مونوتوني قبل كدير طابلو دو فارياسيون ديريكت. حيت علاش هنايا؟ حيت عندك هاد لا فونكسيون كاينه في الكور، هاد لا فونكسيون ا اكس او كاري عندك في الدرس، يعني الخاصيات ديالها كتستعملهم كم بحال واحد العمله عندك صافي راه خدام بها عندك في الدرس المعارف ديال الدرس. يعني كدير طابلو دو فارياسيون كترسمو ديريكت، ولا كونستركسيون حتى هي كديرها ديريكت. كدير هذاك الطابلو ياك، كدير فيه لوريجين يعني زيرو، ليماج ديالها هي زيرو، كتاخذ واحد جوج ولا ثلاثه د لي فالور على اليمين، وكترسم هذاك النص ديال سميتو، داكشي الاخر كترسموه بالتماثل. ولا بغيتي دير هذاك الطابلو دير فيه ثلاثه د لي فالور على اليمين ثلاثه على اليسار ماشي مشكل، حيت دوك لي فالور ديال اليسار اصلا ما كتحسبش الصوره ديالهم. باش ديروا الصوره ديريكت، حيت اف دو موان اكس ايغال اف دو اكس باسكو سي اون فونكسيون ار. اوكي دابا راه عندكم لافونتاج انكم ما تراجعوا هذا الشيء على بخاطركم، كاع تقدر ترجع للفيديو عاوتاني تشوف سميتو، شوف الا بغيتي ترجع تعاود هذاك الشيء راه سميتو تقدر تعاود تشوف التسجيل. كدير دغيا سي طابلو دو فارياسيون بوي كونستروير سي دو اف. هنا غندير معكم اخر حاجه غادي هذيك الجي غنرسموها لكم ثاني في داك اللوجيسيال. ها هي الجهه ديالي بالاخضر، كتبان لكم دابا في الكاميرا؟ لا ما كتبانش. عاد كتبان. صافي غنمشي نرجع لداك الجيوجبرا. هذيك نمسحوا ديك الجي دو اكس اللي كاينه لتحت، ولا خلاص نخليو جي دو اكس. راه يعطينا دابا جي دو اكس غيرسمها بلون اخر، هذيك بالاخضر راه يرسم لنا جي دو اكس، دابا يرسمها بالاحمر ولا شي حاجه. جي دو اكس ايغال رونت هذا الشيء هذا. جي دو اكس ايغال شحال التعبير ديالها باقي عاقلين؟ هي الو تتسمعوا؟ موان اكس او كاري. و اكس او كاري تري بيان. او كاري. او كاري نديرو هاد الحاجه، كنديرو هذا سميتو البوستروف. صاحبتها. ما بانش حيت رسمها لتحت، راه نهبطو دابا لتحت غتبان لينا. شفتوها هي اللي بالحمر. إلا عقلتو على دوك لي زيماج، كل ليماج ديال زيرو هي زيرو ياك، ليماج ديال هي ان، ليماج ديال ان دومي هي ان كار. ها هي هنايا غنزيد ثاني هادشي باش يبان لكم مزيان. هكاك ليماج ديال ان دومي راه هي ان كار. شنو قلنا مازال؟ ليماج ديال دو راه هي 4. موان 4. هي موان 4. فوالا ليماج ديال دو هي موان 4. ها هي 2 ها موان 4. دابا نشوفوا ليماج ديال 3، نمشيو مع 3 نمشيو هابطين. ليماج ديال 3 هي موان 9. ها هي. ليماج ديال موان 3 هي موان 9 حتى هي. كنمشيو بالسيمتري، شوفوا هاد لي بوين هادو كاملين شتا هاد راه متماثل، خلاص شتي الشكل راه متماثل بالنسبه لي لمحور الاراتيب. عندنا اون سيمتري هنايا وعندنا اون سيمتري. Par rapport à l'axe des ordonnées. Par rapport à l'axe des ordonnées. Axe, symétrie axiale. Ah, pardon. On a une symétrie par rapport à l'axe des ordonnées. C'est une symétrie axiale. تماثل محوري. مزيان. صافي بارك عليكم، اليوم طولت عليكم شويه. ضل الحصه الجايه ان شاء الله. ايوا استاذ راينا. هي راه طولت عليكم. غير دابا ما بغيتش نقطع لا سميتو لاكتيفيتي في الوسط ديالها حتى نعطيكم الخلاصه، حيت الا قطعت هذا الشيء في الوسط ما غاديش. المهم صافي راجعوا هذا الشيء. اللي عنده شي سؤال يصيفط ليا. هذيك لابليكاسيون ديروها صوروها ولا سميتو صيفطوها ليا، ولا اللي عنده شي سؤال يسولني. يلا الله يعاونكم، تبارك الله عليكم، وشكرا على الانتباه.
يلا بسلامة، الله يعاون. أنت شكرا أستاذ. الله يوفق. امين. جيهان واقيلا مشات. أنا أستاذ. يلا بقى. واش حضرتي ولا سميتو حيت ما سمعتش؟ واحد تعرف الميكرو حيت كيهضروا الدراري خوتي. صافي ماشي مشكل. المهم ياك فهمتي شي شويه حيت ما حضرتيش الحصص اللي فاتوا. إيه أستاذ شوية. صافي راه ترجعي هذاك الشيء، راه ما غاديش تلقاي فيه مشكل. ترجعي داك الشيء وحاولي خدمي التمارين هذاك الشيء راه ساهل. غير دابا سميتو حاولوا ركزوا مع شكرا الدراسة، أستاذ. حيت راه شفتوا هذا الشيء كيفاش راه هذا الشيء راه 20 ابريل راه محال واش غادي نرجعوا، غيعاود غادي يتبدل داك الشيء ثاني. يعني حاولوا دابا كما قلت لكم هذا الدرس مهم، وعاوتاني شويه د المبادئ في واحد جوج دروس جايين حتى هما ديال البرودوي سكالير وديال لي ترانسفورماسيون يوزيال حتى هما غتحتاجوا فيهم شي حوايج العام الجاي باش ما خلاص باش ما تطلعوش للسيزيام وسميتو عندكم شي حاجه ناقصه من هادشي اللي فات. يلا الله يوفق، شكرا على الانتباه. شكرا أستاذ. مالك الله يعاونك. تمام. ال-